شو رايكم بهالصحن؟ تعالوا لحتى نجهز اطيب صحن ستيك بصلصه غير شكل. بنحط لحمه فيليه. كده كله يستوى. عم نعمل ستيك بطريقة غير شكل انا وبناتي تيا وجيل. تابعوا الفيديو. اذا بدكم حطوا جزر. منيح طلع لي دور حط الباذنجان، لوبي خضراء، وهيدي رشه ملح. بدك بهار؟ اكيد. دقيقة. حط الكوسة بالأول. يلا ها، وهول الباذنجانات. عطول انتم عم تشووا الستيك خلي النار تكون عالية، ما توطوا النار، إذا وطيتوا النار رح يصير الستيك أو تصير اللحمة تستوي على نار هادية، وبس تستوي على نار هادية رح تبق عصارتها لبرا، وهيك بتبطل اللحمة juicy. منحط بصل ناعم ومنقليه، نحط فطر طازة، اوعكم تغسلوه مسحوه. أكيد أنا وبابا ما بنستعمل إلا كريمة بوك. رشة بهار أسود، ننهيها بالبقدونس. هلأ صار فينا قولكن يا أهلا مع رشة سهلا. ما تنسوا تكتبوا لنا بالتعليقات شو الطبخات اللي بتحبوها، لحمة أو دجاج أو سمك أو رز أو الحوليات. هلأ بنحط الصلصة على اللحمة.